أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إني أستودعتك ذريتي يا من لا تضيع عنده الودائع، واحفظهم من كل آفة وعاهة، ومن الأمراض، ومن شر طوارق الليل والنهار، ومن عين كل حاسد، ومن أصدقاء السوء، واجعلهم يا الله مصدرا لفخري واعتزازي، وارزقهم يا رب حظا في الدين وحظا في العلم وحظا في الخلق والخلق. آمين آمين يا رب العالمين. ربي يستر وليداتنا إن شاء الله راجعين للقراية، وربي يهديهم وربي يسترهم ويبعد عليهم أصدقاء السوء. هاي نبدأ نهارنا على بركة الله، وإن شاء الله في إفادة ويكون متنوع. هاي أنا نقوم الصباح الساعة direct ننظف الجردة وبعد ندخل البيوت. هذه شي هذه عطرشية تشوفيها كبرت، أنا باش نحيها ونحطها. نوريكم كيفاش باش نحطها. ما كنتش كان لقيت وقت العشية تو نحيها ونقطرها. هذا الكليل زاد شوف كيفاش صابت عليهم المطر، شوف كيفاش ولوا محلاه من المطر وحده. هاي يعني باش ننظف هذه من هكا اليوم، باش خاطر انا في الليل العشية نسيق، تو هكا في الصباح باش نكنس هكا ونفرحها وهكا هو. تصبح نظيفة هي، مش نقص هذه من هنا هكا. هذه هنا في الليل وين سهرنا. لما ندخلهم لداخل نبدأ ننظف من هنا الساعة. والله نصلي على النبي حتى اليوم شهيلي، حتى اليوم سخون. هذا الكرسي ديما نحطه لهنا، نور الدين مرات يجي يحب يقعد هكا شوي. هذه امس سيقتها، امس العشية سيقتها، توا نكنسها كهو نفرحوا، نقولوا نحن نقولوا نفرحوا، جاية من الفرح، نفرحها الدنيا هذه كلها هكا توا. هاي يدخل بالله. نظفها هكا والعشية نبردها وكا هو، نسيقها تبدا نظيفة، نسيقها وكا هو. قلت ما الواحد ينظف ديما. احنا عندنا قدام الدار في طبعة عاملة فينا. عندي هذه poubelle ديما حطيتها لهنا. هكا في الليل نخرجها، خاطر التراكتور يجي في الليل، تراكتور الزبلة حاشاكم يجي في الليل، مرات يجي حتى نص الليل. هذه تنخليها لهنا. هذه باش ندخلها لداخل. ها هي شوف كيفاش نظفتها الدنيا لهنا. الشجرة هذه كل ديما هكاك حتى في الخريف، حتى في الخريف منورة، ما تتنحاش النوار متاعها حتى في الخريف، ديما صيف شتاء خريف ربيع، ديما تبارك الله ديما منورة. ان شاء الله ربي ينور اياماتنا وينور اياماتكم ان شاء الله، ينحي علينا المرض وينحي علينا الكسل وينحي علينا البخل. هاي هاني نظفت توا الصاله هكا باش ندخل البيوت. عندي البلاكارات زاده باش نريقلها توا، باش نريقل البلاكارات توا على الصباح قبل ما ندخل الكوجين باش نعمل بلاكارات. انا بديت بلاكارات نوردين، بلاكار نوردين ها هما هذوما، باش هذوما كلها باش نحددهم، عندي برشا ما حددتش. باش نفرز هذوما ما حاجتوش بيهم. باش نفرزهم هكا اللي حاجتو بيهم نخليهم، اللي ما حاجتوش بيهم باش نطيشهم. هذوما حددتهم المرة اللي فاتت، حددتهم الجمعة اللي فاتت. هذوما كلهم حابين نضاف. كملت حددت السويرة الكل، خبيها هذه هكا باش نخلي البلاكار هذا هكا، خليه يتهوى. هذا زاد بلاكاري انا هاني ريقلته زاد باش نخليه هكا، خلي البلاكارات هكا تتهوى. نريقل شوية الخمارات. وبعد توا باش نلمد البيت هذيا، باش نخلي البلاكارات هكا محلول، نلمد البيت هذيا وباش نمشي. مازال بيت امل، بيت جوليا نظيفة، ما مش باش نمسها توا. كهو اليوم باش نركز على بيوت الزوز، على بيت النوم وبيت امل. برا نظفتها، برا قمت بكري نظفتها، اني وريتكم الجردة خاطر نسهروا فيها في الليل، في الصباح بكري كي نقوم direct نبدا ننظف فيها هي. تو هذوما نخليهم هكا. هذا البش هذا باش نهزو باش نحطو في sachet، تو نغسلو ونطبقو نحطو في sachet برا. والله حاجتي بجمعية، عندي برشا حوايج، عندي شكاير حوايج جديدة هك، ما لقيتش جمعية. اللي يعرف جمعية بربي يكتب لي في commentaire، خاطر ما نبقاش نطيشو هكا حوايج جديدة نطويها ونحطها لبرا في الشارع ما جاتش. كان فم جمعية اكتبوا لي اسم جمعية نتصل بها ونعطيها الحوايج علاش نطيشها هكا. توا كملت البلاكارات خليتهم يتهووا هكاك، ال glace خليت الأشجار كلها تتهوى ونفرش الفريش. هكا وبعد باش نمسح باش باش نمسح الحوايج فوق ال coiffeuse، فوق هذه نتاع الصلاة. هاي نمسح البلار هذا. هذا البلار زاده صبت عليه المطر، كي صبت المطر هكا تنطش عليه شوية. يهبل ال produit، يهبل يهبل. ما خليش حتى بقعة، ما خلي حتى شيء. نغسل بالله ما يجي. نمسحو من برا ونمسحو من داخل. هاي تو البيت هذيا نضاف، تو باش نكنس. والله مازلت فاشلة، مازال العبد فاشل من المرض، يبدا العبد يقعد بالجمعة بالجمعتين وهو فاشل. نزيهم هاك تو نزيهم. والله نظاف ما فيهم شيء، البارح بركة مسحت مسحان، كل يوم نمسح راني. هاي تو باش نسكر تو نفتحهم. شو البلاك كيفاش يلمع، نسميه هاني بيه produit يهبل. تو باش نعمل الفواح هذا. هذه البيت توا كملتها. هذوما كلهم ممسوحين، مسحتهم نضاف. ضويشة ولا؟ هذه هكا توا تبقى باردة حتى العشية. هاي توا نمشي، هاي نمشي بيت جوليا الساعة باش نمسح كان البلار هكا هو. خاطر كي تصب المطر ننسى ال store محلول، البلار يتعمل. يطش عليه المطر، يطش عليه المطر، يبقى منظره خايب. كلهم نضاف، انا راني ديما ننظف، ديما نمسح البلار، مش كان تو. ديما حياتنا كل تنظيف. شيلي ونسكرها ونريدو. أو إني صلحته وحدي أو إنه ظهرني فيه باهي الصيد. أهلا زي الحمد. هاي بقيت نستنى في الصلاح يجي جمعتين وأنا نستنى فيه، وبعد ما ارتحت وقمت من المرض عملته وحدي، جبت سلوم وعملته وحدي. يعني باش نفوح تو هكا وعند جوجو. هاي البيت هذه زادة صيين ضافت. هاي تو هذه بيت أمل داخلة بعضها، خاطر رقدت فيها هي وأحمد. أحمد جا هنا بقى 3 أيام، خاطر يبيضوا في الدار نتاعهم، جا هنا بقى بحذا أمولة 3 أيام، أو روح البارح جاتو ماما هزاتو. عندي تو باش نفرش الفراشات الزوز. هذا من الغلافات بدلتهم البارح والملاحف. كهو تو باش نكمل البيوت 3 باش نمشي للكوجينة. حتى الصالة ماني نظفتها امس عاد. بات معاهم بابلة زادة. هاي بابلة تبات هنا، وفي الصباح تقوم تبدا الدنيا كلها تقلبها، شوك الأوراق والكواغط كلها عملتهم هي. تركز على سورة الكهف. اليوم جمعة مباركة عليكم وعلينا إن شاء الله. إن شاء الله باليوم والبركة، إن شاء الله بالفرح للناس كلها، وتنحي علينا الامراض كلها، والحمد لله يا ربي. ربي يرزقنا امطار باهيه خيرات ان شاء الله، ربي يكمل علينا بالخير والبركه. تو باش نمسح البلار. انا فارحه بال produit البلار الكل درت عليه. هذه عندي منها زوز راه مخضر، نقولوش واحدة برك. كهو باش نسكر تو. شو بيلا والراقدة شيخ. تو باش نكنسها شوية بالا. ان شاء الله جماعة اخرى تبرد شوية الدنيا ونفرشوا عاد البيوت. هي بعد انت كمل توا نمسح البلار هذا صيه هكا. حبيتها نظافة زادة. هاك توا كاهو نخلو التلفزة تخدم. باش نعمل شوية من هذا. هاي هكا هاو كملت البيوت توا، كملت البيوت الثلاثة تو. هكا هاو تو نرتاح شوية وباش نلم البيت البانو وال dressing زاد. هاي dressing ما تتلمش، هذا نتاع جوليا باش نهز نركب له، طيحت لها الوحدة هذه المرة اللي فاتت وضاعت، نهزها كان نجم نصلحوها لي. هذه كلها خياطة، وهذا زاد جابته لي البارح اسماء باش نخيطه لها الكل مخاد ان شاء الله كان لقيت وقت العشية للخياطه. تو نرتاح شوية، شو العرق نرتاح شوية ونكمل بيت البانو وال couloir. نظفتها البارح تو هاني عملت عليها هكا نظره شوية وكنستها فرحتها. ها هو هذا من الجرده، داخل من الجرده. ونزيد بعد ما نخيش على الكل. هاي الصالة هاني كملت باش نسكرها خاطر الشيبي، باش نهبط ال rideau. شيبي. وباش ندخل توا نكمل بيت البانو ونكمل ال couloir وبعد ندخل الكوجينة. ها نكمل توا باش نكمل مرة واحدة بيت البانو. هذه بيت البانو هاني باش ننظفها خاطر كنا ندوشو اليوم الجمعة، كنا ندوشو. كمل نغدي ندوش توا باش نكمل نهز هذوما تاع بيت البانو ولا الكوجينة. هكا بلار نمسحو وبعدها نمسح، نجيب هذه نتاع هذا حكيته، هذا بعد ما دوشنا حكيته. هاي شو التواليت كيفاش ولت كأنها جديدة، والبانو ولا كأنه جديد. هذا عملته غسلته بال décapant اللي وريته لكم. هاي تو نكمل ال couloir وبعد باش نمسح بيت البانو ونعمل زاد خيش على البيوت هكا الكل وال couloir. ها هو خرجت من البيوت الكل. ها هو اكثر ورق نتاع بيلا، اوراق تاع بيلا. هذا حوايج باش نحطها في الماكينه. تو هكا كملت صييت، تو باش نجيب سطل الخيشه ونعمل الخيش على الدار الكل، وبعد في الاخر ندخل عاد الكوجينه. الوقت الكبير نعديه في الكوجينه. هاي توا باش نجيب الخيشه وباش نمسح. هاي باش ننظف توا هذه المرايه اللي في ال couloir. باش نحي هذوما الكل. الكرسي هذا تمام، باش نهز نغسلها. هكا نمسحها. ها هي كملتها تو، هذه جت المعنى معها كأنها جديدة. التلفون زادها نمسحها. هكا تو مسحت البيوت، مازال بيت البانو وال couloir. كملنا نمسحها. كهو بيت البانو حكيتها وين كلها حكيتها بال décapant، جات تلمع بعد ما دوشنا حكيتها. تو هكا مسحت البيوت وال couloir، مازال ال couloir هكا هو. راح ندخل الكوجينه. كان هنا في ال couloir، خاطر كان نحلو المكيف الهواء كله يخرج. هذا عملته لهنا باش نسكر به وقت نحلو المكيف. هاني باش نرجعو تو. هاي نسويه هكا توا. نتبع ال plis هكاكا من فوق هكا. عندي هذوما هذوما شريتهم الفريب. باش نعملهم كيما الجهة هذيك. عملته توا ال rideau اللي عملته لهنا هذا، بعد كي نحل المكيف نحله. هو من قبل هذا، من قبل كان هنا. هذه توا هاي البلار، شوف صلي على النبي جات تلمع. توا هذه باش نعمل لها هذوما. هذوما مباخر جبتهم من قطر. وهذا نعمل به كل يوم. هيا كواني كل مرة نبدلو الديكور شوية. مازالت الصالة، عاد الصالة عاد توا نعمل لها ال rideau نتاعها وباش نبدلها قدرة ربي ايامات اخرين. كملت توا البيوت. توا اليوم جمعة باش نبخر هذا بخور جبته من سيدي الصحبي. ربي ينحي علينا الأمراض يا ربي، يحني وينحي علينا السخانة يا ربي، هون علينا سخانة الدنيا والآخرة يا رب، استرنا دنيا وآخرة يا رب. يا رب نجح وليداتنا وبنياتنا يا رب، حني توا رجوع مكتب ورجوع lycée، ان شاء الله ربي ينجحهم الكل وربي يعطيهم الوقت الطيب. زينوبتي السنة في الباك، ما تجري، اللهم صل على النبي. زينب بنت أسماء بنتي السنة في الباك، يا ما بنو محلاها ريحته. شو هذه البلارة كيفاش جات محلاه، وال rideau شقاوتكم فيه زاد. هياكا هاو توا باش ندخل الكوجينة وباش نمشي نحل المكيف. نور الدين ماشي للجامع ويوصي، قال لي نعيمة كمل نظف الدار وحل المكيف باش دوبا ما يروح من الجامع يلقى الصالة باردة. هاي هو نرجع لكم توا. هاي باش نعمل كسرة بالشحم ولا مطبقة كيفاش نسموها. هي تجي في الشتاء، راهي تجي بالبصل الاخضر. احنا نعملوها في الشتاء والا نعملوها هكا كي يبدا واحد مريض مستبرد تبدا حارة تنحيلو البرودة. احنا خاطر مستبردين انا باش نعمل كعيبات. اما البصل عملت بصل ابيض، راه البصل العادي خاطر الاخضر العروش توا ما فماش، هكا علاش حمرا هي ما فيهاش الاخضر. نعملوا لها البصل ونعملوا طريفات شحم ونعملوا ونفوحوها، فوحوها بالفلفل بالهريسه باللفاحات الكل باش تجي حارة. انا هذا حضرته من البارح، نحضره في الفريجدير ونحطه باش ما يبقاش الماء نتاعو هابط. والخبز ها هو هذه الكسرة نعملوها انا صورتها، راني مرة صورتها. نعملوها بالسميد، السميد الارطب وملح وماء هكا هو، لا نعملو فيها خميره لا نعملو فيها حتى شيء، هكا هو. ها وين تتعجن بالكدا توا ها باش نشكل. احنا نعملو كعبه فوق كعبه والا نعملوها حتى كعبه ونلوها. توا ما عادش يعملوها، قبل كنا قبل نعملوها كعبه فوق كعبه كما صورتها المرة اللي فاتت، كعبه فوق كعبه، والا نعملوها كعبه واحدة ونلوها كما السوفلي. هكا نوريكم نعملوها جويده هكا جويده باش في ساعة طيبة، خاطر الحشو طايب هو راه. هنا راهي برشا، فيها برشا طرق، فيها اللي كعبروها هكا ويحلوها، فيها اللي يعملوا كعبه فوق كعبه. احنا الاصلية نتاعنا نعملوا كعبه فوق كعبه. تو ولينا نعملوها هكا اسهل لنا. نعمل هكا الحشو، ها نعمل حشو لهنا هكا. تحبوا تعملوا فيها المعدنوس، تحبوا يعملوا فيها الجبن، كل واحد شنو يعمل فيها. هذيك الزيادات كلها نزيدوا فيها توا العباد، كل واحد كيفاش يزيد. اما هي هذه الاصلية هكا تجي بصل وبرشا بصل وشحم. باش نعملها هكا ونحك الزايد الكل. نهبطها من هنا هكا شوية باش تطيب كيسه من هنا. هكا تنجموا تعملوها حتى بفرشيطه هكا. نستنى القلاي يسخن. ونهزها هكا، ها ساهله، نهزها هكا ونحطها في القلاي هذا، في الطاجين هذا ولا الغناء، كل واحد كيفاش يسميه، طاجين ولا غناء. هكا نعملوها جويده باش في ساعة طيب، خاطر الحشو طايب، كان العجينة باش في ساعة طيب. نعملو هكاكا وبعد نزيد نعمل واحدة اخرى. هاي تو باش نقلبها هكا، ها نقلبها على الجهة هذه الاخرى، نخليها تطيب. نشدها من هنا هكا باش تطيب من الجناب، خليها تطيب. وتو باش نكمل الاخرين. ها هي هذه زاد كيفاش عملتها، زاد كيفها. نعملها هكا ونقص الجناب منها هكا، عجينه نظيفة هذه هكا، نقصها هكا، وهذه نعاودها نعملها كعبه اخرى. هكا المهم تكون جويده. هاي تو نكملهم الكل. انا باش نعمل 3 كعبات هكا هو، ها هكا. هاي هذه الكسرة ولا بالشحم ولا مطبقه. ها هي حضرتهم، هاهما 3 كعبات. هاني انا ونوردين وامل هكا هو 3 كعبات. هاي كملنا فطرنا، وتواني نغسل الماعون باش نلمد الكوجينه ونمسحها ونشوف بعد شنو باش نعمل. هاي نغسل هذا الماعون الساعة الكل. يعني كملت الماعون توا باش نمسح الكوجينه، وغدوه ان شاء الله باش نفرغ الفريجيدير ان شاء الله. برنامج نفرغ الفريجيدير وننظف. تواني مسحت الغاز ونظفت plan de travail من غادي، ومسحت الفريجيدير وغسلت الماعون. هذه الطاولة هاني نظفتها. تو هكا باش نكنس وبعد نمسح الكوجينه. هاي تو هاني باش نمسح الكوجينه. هكا هو. نزلت الحوايج، والله اليوم ما وصلتش الحوايج والفريجيدير. غدوه ان شاء الله نبداهم على بكري. هاي هكا تو هذه المرة الثالثة نشيح تو. الكوجينة هاي مسحتها وسكرتها، نخبي الماعون وبعد نرجع مش عارفة شنو باش نعمل. هاي إلى اللقاء بعد شوي. وكملت الكوجينة مسحتها وكملت. هكا هو سخانة اليوم، سخانة مش normal. نشرب شريبة ماء. هاي توا هكا هو الفيديو نتاعنا وفاه اليوم. ما تنسونيش من commentaire، وما نعرفش علاش الناس كلها قصت توا، كان القناة هبطت بالكدا، الناس كلها لاهية في ال rentrée نتاع rentrée scolaire ولا ما نعرفش. ما تنسونيش من like وال commentaire، فالسخانة وفالتعب، وربي يجازيكم خير وربي يبارك لكم الناس الكل ويعطيكم الصحة. هاي نشكركم والى اللقاء غدوة ان شاء الله في فيديو جديد. هاي تصبحوا على خير وليلتكم زينة.